اخوان، مرحبا بكم في كتالوج ديال كازون 18 جوان من هذا الشهر هذا. كاينين les jeux زوينين، يعني كازيون دايرة من نهار الخميس حتى 24 يونيو، دايرين العرض ديال اللعاب الى غير ذلك. غادي تشوفوا بزاف ديال les promotions، les pièces لي زوينين، يمكن لكم تستغلوا الموقف. اذا اول همزه غادي تتلاقاو معاها هي هاد الحامل ديال les ماكينة الصابون و machine à laver والثلاجات الى غير ذلك. هنا غتركزوا لي على حاجة وحده. بالنسبة لهذا الحامل هذا، راه كاين اللي عنده الطول 45 سنتيمتر وكاين اللي فيه 70 سنتيمتر، غير هو ال support يعني الثقل ديالو 250 كيلوغرام، يعني لاز اكثر منه غادي يعواج لكم، ولا 200 كاع غادي يعواج لكم. وراه تيتطوى قابل للطي، يعني يمكن لك تجمعوه. فيه جوج ديال les pièces، راه غادي تاخذوا عرض زوين، راه داير 80 درهم، هادي عرض زوين. وكاينه هاد la machine à laver automatique، غسالة كتهز 7 كيلو، l'énergie ديالها A3+، départ sécurité anti-dégorgement، داكشي. المهم كمية ديال الماء، شو شحال كتهز كمية ديال الماء شو annuel، يعني 7 كيلو كتهز تقريبا ديال الحوايج. garantie ديال العام. الطول ديالها فيها مترو، ما كملش مترو، 85 سنتيم. ال prix ديالها تقريبا داير 2000 درهم ولا 2100 درهم تقريبا. انا بالنسبة لي هاد ماكينة الصابون ماشي efficace. علاش ماشي efficace؟ لانها كت consommer الضو بزاف وفي نفس الوقت يعني ماشي عمليه. صافي، غادي نجيو نشوفو هنايا عندنا هاد اللي كيطيبوا فيه الخبز، تيسخنوا فيه محمصه الخبز. ال capacité ديالها عندها جوج ديال les tranches وفيها سبعة ديال les niveaux. هنايا يمكن لك تزيد في les niveaux، تنقص في les niveaux، وكتخدم ب 750 واط، يعني داكشي اللي كت consommer ديال الضو. والثمن ديالها داير 160 درهم. هذه بالنسبة للناس اللي دايرين. ما عليناش، ندوزو لهاد المصلوح هذا، la marque Taurus، fer à passer بالبخار. عندها ال réglage ديالها هنايا، تطلق لكم البخار من هاد البلاصه. كتخدم ب 2200 واط والثمن ديالها تقريبا داير 150 درهم. غادي ندوزو بالنسبة للدراري الالعاب. كاين هذه الالعاب ديال puissance، يعني الدراري بزاف عزيز عليهم هاد اللعبة هادي. هي لعبه جماعيه، يمكن يلعبوها الدراري فوق 6 سنين. الثمن ديالها داير 60 درهم. بالنسبة للفراده عاشوره، هادي عمر بالماء، تيري على صاحبك رشو. هذا بالنسبة للدراري اللي عندهم فوق 3 سنين، وكيخدم pistolet بالماء، يعني كتعمر هاد القرعة بالماء. الثمن ديالو داير 20 درهم. وهادو الفقاعات، راه كلشي كيبغي هاد لعبه الفقاعات، يعني كديرها دايرة 10 ديال الدراهم. بالنسبة لهاد الطوموبيل هادي، كما كتشوفوا كتخدم باليد، وهذه زويونه وواعره، يعني بالنسبة للدراري الصغار اللي فوق 6 سنين مزيان ليهم هادي. كتركب لها هاد ال pièce هادي في يديه بصبعو وكتبقى تحكم في الطوموبيل. ولكن حاجة وحده اللي قبيحة فيها هي انها غتاكل لكم الحجر ديال بصح. الثمن ديالها داير 170 درهم. غادي نجيو لهاد الطوموبيله وهاد ال moteur. donc هاد الموتور هذا تقريبا فوق الناس اللي عندهم فوق 3 سنين، والثمن ديال الموتور راه داير تقريبا 12 درهم. يعني هاد اللعبات هادو راه صغيرين، عندك تبان لك كتبان كبيره، راه صغيره. والطوموبيل دايرة 50 درهم، يمكن لك تتحكم فيها، راه عندها واحد la manette يمكن لك تتحكم فيها، وكتخدم بالحجرات، ثلاثة ديال الحجرات اللي هما AA. صافي، اذا ملي انت كتشريها ما كيكونوش فيها الحجرات، خاصك تشريهم انت لراسك. اذا هادشي اللي كاين في العروض ديال كازيون بالنسبة للعاب. عجباتك شي لعبه ولا شي حاجه، ما تستغلش الفرصة وتقدر اللعبة لوليداتك. حتى لنا نخليكم على خير، السلام عليكم.